السلام عليكم، الصلاة والسلام على حبيبنا محمد آله وأصحابه أجمعين. البنات، اليوم بغيت نشارك معكم بعض العطور ديالي اللي كنستعمل. كاينين عندي عطور استعملتهم عجبوني، كاينين ما عجبونيش. تقريبا بحال مؤخرا شريت واحد البارفان عجبتني بزاف، ما غاديش نستغنى عليها. مؤخرا يلا شريتها عجبتني، بحال هادي، ها هي اللي سميتها Impératrice ديال Dolce Gabbana. عجبتني بزاف، واعرة ريحتها بزاف، ديال الاندلس. عجبتني بزاف، ريحه فيها واحد الريحة بحال ديال فواكه البحر. ما عرفت كيفاش غنشرح لكم كي دايرة، زوينة بزاف، ما نقدرش نستغنى عليها. وكاينين عاوتاني بعض الروايح اخرين، يعني بعض العطور اخرين ما بيهمش. بحال مثلا عندي شريت هادي عاوتاني Scandal، ما بيهاش حتى هي، شوية كانت عزيزه عليا، ولكن صافي دابا ملي شريت هادي ما بقاتش عزيزه عليا. كاين عاوتاني ديال Mon Paris Scandal، الريحة ديالها بحال شي رمان ولا بحال هكاك، بحال شي رمان دافي ولا كي بحال هكاك le goût ديالها. او Mon Paris، لا، Mon Paris حتى هي باقا زوينة عندي، زوينة هادي Mon Paris، باقا مازال كتعجبني. وكاين عاوتاني كاملين هادو ديال الاندلس اللي عندي. وكاين عاوتاني هادي ديال Gucci Bloom، ما بيهاش هادي. هادو كيديروهم البنات ديال البرد حيت قاصحين شويه، وهادو ديال الصيف بحال Mon Paris وبحال غوشي وبحال l'Impératrice حتى هي ديال الصيف. وعندي الاخرى هادي Coco Chanel، هادي واعره، هادي ديال العراسات. الا عندك شي عرس او شي مناسبة تقدري تستعمليها، ديال العراسات حيت قاصحة شويه، ديال الافراح وديال المناسبات كبار. حتى هي ما بيهاش. وبغيت نشارك معكم هذه ديال الرجال Sauvage، هذه واعرة بزاف، واعرة ديال الرجال، هذه زوينة بزاف ديال Sauvage ديال الاندلس، حتى هي حتى هذه واعره. وهذه ديال الرجال حتى هي مليون، هذه ما كتعجبنيش صراحه، ما حبيتهاش. ملي كنشريها راجلي عجباتني، من بعد ما بقيتش ريحتها، ما عرفت كي دايرة، بحال الا مزوره ولا ما عرفت، ما بقاتش عجباني ريحتها. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هذه اللي عجباتني اللي هي هذه افضل بارفان عندي دابا، هي هذه Impératrice ديال Dolce Gabbana، زوينة بزاف، ريحتها واعرة.